انت علمتني زي ما ابويا وامي علموني. انا عارف بغني لمين وبوجه كلامي لمين، بخاطبهم في ايه وبعلمهم حب وطن، فانا بحبهم كحب الاب لابنه. انا فخور جدا بنفسي اولا وبان الناس تكون معايا حواليا. ما تخيلتش ان في الاخر هيبقى بيني وبين محمد منير متر. اليوم ده من اسعد لحظات حياتي. كان جميل ان يحشدوا الفن لاغنيه جميله. ايوه نحشد فنانينا من اجل شيء، وده اللي بيحصل. انا شايفه لقيت نفسي بتنطط معاهم، لقيت نفسي بغني معاهم، لقيت نفسي بحضنهم وانا ما كنتش اعرفهم خالص. انا اتمنى الحديث ده يكون صادر من القلب. احنا مش بعناش منك بس مش عايزين نطول عليك. انا مش بس هطول احنا مش بعناش منك ومش انا مش هنشبع يعني. مش هطول على الناس ان شاء الله. مش هغيب عن مصر لان مصر محتاجانا كلنا.